خصها دير لقب ان ال niveau طالع، وهزوا ال niveau بزاف في المنافسات ديال الكاف. d'accord، alors بزاف الناس، حنا كنهضروا على ال Champions League، كيهضروا على الرجاء، فريق الرجاء البيضاوي، واش حيد المنع، واش ما حيدش المنع؟ alors بالنسبة لفريق الرجاء البيضاوي، ف خدامين ما حيدوا la plupart ديال les dossiers، حيدوهم. بقاو لهم ثلاثة ديال الدواسه اللي كانوا زعما ولاد الرجاء اللي هضروا معاهم وداك الشيء، mais finalement ما عرفتش شنو طرا. ثلاثة ديال الدواسه تعكلوا. كانوا باغيين داروا بحال كيف داروا مع باقي اللاعبين، بروتوكول. كاين اللي عطاوه بحال دابا كيتسال 380، عطاوه 250 وبقات لي واحد شوية غيعطيوها ليه من بعد ملي غتدخل، وهي غاده. la plupart ديال اللعابه استجابوا وجاو وقادوا الغرض. بقاو ثلاثة ديال اللاعبين، حفيظي عنده شي 250 مليون، ياك؟ زيد شكون اخر؟ ثلاثه. الياس الحداد. الياس الحداد حتى هو عنده شي 100 و 100 وصريف، ياك؟ راه عندك la liste. عندي la liste. زيدوا الثالث، شكون الثالث؟ شكون الثالث؟ انا. المهم ثلاثة ديال الدواسه اللي بقاو. la liste طويله، عرفتي، باش نقراهم صعيب شوية الحال باش نقراهم، mais bon، ثلاثة ديال الدواسه اللي بقاو كانوا déjà. انا كنت شحال هادي قلنا بان صافي حفيظ راه تفاهموا معاه وقال لهم صافي امور هذا، ولكن finalement ما كان جبيرة هو الثالث كنظن. جبيره. المهم ثلاثة ديال الدواسه بدون ذكر اسماء، واللي عطى الله عطاه. لا، باش الواقع هو هذا، الناس يعرفوا الواقع. يمكن كيف قلنا تفاهموا، ولكن finalement فاش هضروا مع l'agent ديالهم احق قال لا، واخا انا غنشوف هذا. الوقت كالسيف اذا لم تقطعه دقدقك. اذا كنظن بانه واش بقى الخميس؟ ما بقى والو. اليوم شنو؟ الثلاث، الاربع، الخميس. يا فكوا معانا وخليونا نفكوا هذا الفيلم، يا تبقاو عارفين الوضع ديال الرجاء. و déjà الرجاء الفلوس ديال الجامعة وديال الاشهار، ماشي ديال الاشهار، ديال النقل التلفزي كاينه. alors الجامع العصبة غتقطع عليهم، غادي ياخذوا فلوسهم. alors غاديروا البروتوكول وهنيونا، زعما فلوسكم ما تاخذوهم كاملين، ماشي غتبقاو تسناو داك الشيء. mais عاوتاني دخلنا في واخا وهذا وتليفونات وعلاش وكيفاش ومعاش. هادشي اللي ما دائما كيوحلوا في الرجاء في هادشي. لا لا، شوف، هو المشكل. انا ما عرفتش، بغيت ندوي وخفت عاوتاني نولي في، ما عرفتش، والله ما عرفت. وتدوي خفتي عاوتاني. راه ما يمكنش اصاحبي تكون جيتي الرجاء وبديتي كتقول لي خفت وداك الشيء ديال تقول. لا، ماشي خفت من الرجاء. دابا هاد الناس اللي كتكلم عليهم، قول قول قول. من غير اللاعبين، هاد الناس اللي تكلمتي عليهم واللي ما غنسميهمش، هادو راه تاريخهم مع الرجاء ولا سميتهم داروها في الرجاء. هادشي ما بمعنى الا جات اليوم الرجاء واقفة مع هاد الناس باش انه يديروا بروتوكول، وبروتوكول قانوني وفلوسكم مضمونه، ما جيتش اليوم عاد بغيت دير لهم كيف ما كنقولوا الشكلي في العكلي. لا حكا خاصني ما عرفت شنو، داك الامور واضحه، كاين محامي. غير خصنا نقولوا بان dans tous les cas هادشي اللي غيديروا un plaisir، رزقهم وديالهم. plaisir ديال اللاعبين، ما يجيش واحد يبدا ديال اللاعب. اللاعب هو حيت كاينين بعض بلاتي، لان المسيرين لان الناس ملي كتمشي تهضر مع المحامي ديال اللاعب ولا كذا، كيقول انا ما عنديش مشكل، سير تهضر مع اللاعب. انت ملي كتمشي تقنع اللاعب، عاد كينوض واحد كيفيق الصباح وكينوض كيبدا يقول لي لا وحكا وعندك، وهذا الشيء انا متبعو وزعما عارف les détails ديال شي حوايج. فما كاينلاش اليوم عاد تجي تحرض في اللعاب وتقول لي لا، هذاك اللاعب حقه، الا بغى صافي راه بغى، الا ما بغاش حقه. حنا ما كنلوموش اللاعب، ولكن كنلوم اللي كيفيق ويجي ويبدا باغي يحرض اللعاب او لا باغي يعرقل هذا الاتفاق اللي كيوصل. لان باش دير مجهود، راه شوف، راه هذا الشيء بادي تقريبا من اللي سال العام، هو بادي هذا المجهود ديال المكتب المسير والاتصالات والبروتوكولات، ومرة تصدق مرة ما تصدقش، ويحاولوا يقنعوه كذا وكذا. راه حتى اللاعبين اللي كنا كنقولوا او اللي كان كيخرج الخبار بانهم ما بغاوش وكانت كترش سميتهم، كلهم دابا اتفقوا مع فريق الرجاء الرياضي. بقى غير يدار البروتوكول باش انه يتسينا وتفعل هذيك البروتوكول وياخذوا يعني المبلغ المتفق عليه. فاذا بك يجي واحد: لا حقا جيبوا لي واحد الورقه، لا حقا ديروا لي مني. كان هو مستافد في الرجاء والرجاء داخل خارج كيف بغا، ويدخل اللي بغا ويخرج اللي بغا، ما كانش مشكل. واليوم لانه ولا اصبح خارج ولا ما بقاش المعاملة هي هذيك، ولينا كنعرقوا في اتفاقيات وداك الشيء. واسمح لي، وفين هي هاد؟ يمكن باغي يضمن حقه. حقه مضمون، حقه مضمون بعينيه مغمضين. حق اللاعب مضمون بعينيهم مغمضين، لان انا ما كانش البروتوكول وما مسينيش وقانون وما سيناش اللاعب، راه ما كاين حتى شي حاجه، فهمتي؟ كلشي مضمون. على الرجاء باغا تهضم الحقوق؟ لا، ما يمكنش. باغا غير تسهيل المعامله، تسهيل العمليه، باش ان يترفع الماء وتاهيل اللاعبين. ملي وصلنا لهذا le niveau كنظن بان واحد المنع. حتى ما يمكنش تجي حتى لدابا وتعطيهم الكلمة وتتفق معاهم وتقلب عليهم. هذه اللي خايبه. فهمتي؟ قول لهم النهار الاول لا. النهار الاول قول لا، لا. وخليهم يقلبوا. ما تجيبوش حتى الدقيقة 90 وتقول لهم البارح oui واخا، جيبوا لنا البروتوكول، نجيبوا لا، خصنا حاجة اخرى. هذا راه ماشي، فهمتي؟ هذا راه شي حاجة اللي المهم نتمناو يكون خير. ونتمناو يكون خير. كيف قلنا، كان اتفاق في الاول بانه الامور غادي تمشي. كيف قلنا، ثلاثة ديال الدواسه، وثلاثة ديال الدواسه بثلاثة عند agent واحد، اللي عنده هاد ثلاثة ديال الدواسات، تفاهموا داك الشيء وقادوا الامور، ولكن بعد ولا بحال كيقلبوا على شوف، شروط تعجيزية باش نكون واضحين عادل، داكشي اللي كيتطلب شروط تعجيزيه. نكونوا واضحين، انت عندك معاملة مع الرجاء، راه ماشي اليوم عاد غتعامل مع الرجاء، راك استفدتي من الرجاء سنوات، اي كدير خدمتك، كتخلص هذاك الشيء. يعني لو ان ما كانوش الناس باغي يتعاملوا معك، راه ما غاديش يتعاملوا معك وما يخليوكش تتعامل مع الرجاء. ولكن الا ضمنوا الحقوق ديالهم غيفكوا. الحقوق ديالهم راه مضمونه، لان راه هادشي ما كيجيش كيدوز بين اللاعب. اللاعب العصبة تكلفات. اللاعب راه كيعطي غير الموافقه. الفلوس ديال النقل راه حنا غنخلصوا لكم. اللاعب راه كيعطي غير الموافقه، اما الامور القانونية راه كيديرها محامي باش كيضمن الحقوق ديال اللاعب. المحامي كيجي كيدير البروتوكول بشكل قانوني ضامن فيه الحقوق ديال اللاعب. ما غاديش اليوم غنجيو نقولوا الناري عندك غادي اللاعب راه ما مثلا ما عندوش المام بالقانون، راه غيدير بروتوكول ويصدق كما كنقولوا مصياد او لا. لا، راه هو كيعطي غير الموافقة ان داك الفلوس ديالو ياخذ واحد القدر دابا وقدر غادي، وهذه درتوها كاع الفراقي راه داروا نفس، بزاف الفراقي سيناو بروتوكول. لان انت مثلا كتكلم على 4 المليار، واش كاينه شي فرقه دابا غتعطي 4 المليار كل litige وهاد اللعابه؟ فاذا بها كيديروا هاد المسالة ديال بروتوكول، غنخلصك دابا في واحد القدر ديال 50% او 70% او 80%، كيبقى واحد القدر غنعطي لك يعني من هنا شهر 12 ولا على حساب الاتفاق، او كنقسم على ثلاثه. ملي تعطيني الاتفاق ونتفق انا وياكم، مشينا نوجد البروتوكول باش نربح الوقت ونجيبك بروتوكول، وتجي تقول لي لا ما بقيتش، هذا لعب دراري ماشي. والمهم نتمناو يلقاو حل هذا الموضوع. وكنظن كيف قلنا، اللعابه هادو ديال الرجاء يهضروا مع l'agent ديالهم ويطلقوا هذا الفيلم باش الرجاء، لان الرجاء كتمثل المغرب وغتلعب الشامبيونز ليغ، وما يمكنش اللعاب ديال الرجاء، ولد الرجاء وكبر في الرجاء ولا عطى للرجاء، يوقف على des petits détails. فلوسو مضمونين، فلوسو مضمونه، غيديروا les.